السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم، معاكم توت عنخ آمون الفرعون الذهبي. تعالوا النهاردة نتعرف على سر جديد من أسرار الهرم الأكبر، سر مراكب الشمس. وقبل ما نبدأ ما تنساش تعمل اشتراك وتفعل الجرس ولايك في الفيديو قبل ما نبدأ. يلا بينا. مراكب الشمس عُثر في محيط الهرم الأكبر على 7 حفرات تحوي بعضها مراكب، 5 منها تتبع هرم خوفو و2 يتبعان أهرام الملكات. وقد وجدت حفرتي مراكب الشمس جنوب هرم خوفو في حالة جيدة ومغلقة. اكتشفت الحفرتان الجنوبيتان عام 1959، وأخرجت من الحفرة الشرقية أجزاء مركب شمس، وأعيد تركيبها من خبراء مصريين. وأما الحفرة الثانية فقد فحصت في عام 1987 وتبين أنها تحوي أجزاء مركب شمس كاملة مفككة، ومن المزمع تركيبها في المستقبل أيضا. مركب الشمس الأولى معروضة في متحف مركب الشمس بجانب الهرم، ويمكن للزوار مشاهدتها. الحفرة الشرقية طولية موازية للهرم من ناحية الجنوب، وتبعد عنه 17 متر. يبلغ طولها 31 متر، وعمقها 5 متر إلى 4 متر. وكانت تسد الحفرة من أعلى قطع من الحجر عرضية تستند على جانبي الحفرة الشمالي والجنوبي، وكانت الفتحات بينها مسدودة بملاط يغلق الحفرة تماما. عدد القطع الحجرية المستخدمة في سد الحفرة يبلغ 41 قطعة كبيرة مختلفة المقاييس، يبلغ مقاييسها في المتوسط من 5 إلى 4 متر طولا، و85 سنتي عرضا، و1 متر و80 سنتي ارتفاعا، وتزن كل منها ما بين 15 إلى 20 طن. كانت مركب الشمس مفككة في 1224 قطعة، ووضعت في الحفرة في 13 طبقة، وهي عبارة عن مركب ملكي ذو مجاديف مصنوعة من خشب الأرز من لبنان. وتتكون المركب من عشة و5 أزواج من المجاديف، و2 من زعانف التوجيه، وصقالة للرسو على الشاطئ. يصل طول المركب إلى نحو 42 متر و30 سنتي، وأقصى عرض 5 متر و60 سنتي، ويشابه في شكله شكل مركب البردي. وقد استغرق إعادة تركيبه نحو 10 سنوات، ووضع في متحفه للعرض في عام 1982 بجانب الهرم. وتبين خدوش على المركب أنه كان يستخدم في عهد الملك، ولكن عالم الآثار المصري يعتقد بأن المركب لم ينزل إلى الماء. وتوجد آثار وبقايا أخشاب في موقع الهرم تدل على أن مركب الشمس قد تمت صناعته في ذلك الموقع. في عام 1987 بيّنت كاميرات صغيرة أدخلت في الحفرة الثانية أن مركبا آخر موجود ومفكك. يعتقد عالم الآثار الألماني هاس أنها لمركب شراعي. وبعد عدة سنوات من التجهيزات بدأ في عام 2009 مجموعة من الباحثين اليابانيين من جامعة واسيدا طوكيو، وبالتعاون مع مصلحة الآثار المصرية، فحص محتويات الحفرة الثانية، وبدأ استخراج أجزاء المركب من الحفرة الثانية في يونيو 2013. توجد على كل ناحية شمال وجنوب بقايا المعبد الجنائزي للهرم الأكبر، حفرة طولها 50 متر وعرضها 7 متر،
تحتوي مراكب في اتجاه الشرق. الشمالية منها تبعد عن الهرم 23 متر و60 سنتي، والجنوبية تبعد عن الهرم 24 متر و60 سنتي. كانت تلك الحفرتان مفتوحتين منذ زمن بعيد، ولا يعرف مصير ما كان بها، إلا أنه عثر في الحفرة الشمالية على جزء مكسور من كتف تمثال من الجرانيت للملك، وقطعة حجرية من الحجر الجيري مكتوب عليها جزء بالهيروغليفية. وربما كان منشأ تلك الموجودات من المعبد الجنائزي أو من الطريق إلى معبد الوادي. الحفرتان أكبر من الحفرتين الموجودتين جنوب الهرم، وتشكلان أكبر مراكب شمس في منطقة الهرم، المحتويتين على مراكب شمس. وتدل الآثار الموجودة فيهما على أنهما كانتا مبطنتين بأحجار، وكل منهما في شكل مستطيل. حفرة مركب على طريق المعابد. عثر على حفرة مركب على بعد نحو 45 متر شرق الهرم، موازية للطريق بين المعبد الجنائزي ومعبد الوادي. طول الحفرة 21 متر و70 سنتي، ويبلغ عمقها 4 متر و30 سنتي، وهي تختلف عن الحفرات الأخرى. بعد عدة سلالم يهبط المرء إلى فتحة في أرضية صخرية، وربما كان فيه من قبل إما مركب طقوس أو مركب قامت بنقل مومياء الملك إلى الهرم. عثر في تلك الحفرة على رأس تمثال أسد، وحطام أخشاب مغطاة بصفائح الذهب وحبل. وليس من المعروف عما إذا كانت تلك الأشياء تتبع بالفعل إلى المركب، حيث أن الحفرة استخدمت بعد ذلك في العهد القديم كمقبرة. حفرات مراكب أهرام الملكات. تلك الموجودات تثبت أنه في عهد خوفو كان للملكات أيضا مراكب شمس. عثر على حفرة مركب جنوب الهرم CIA تبلغ طولها 22 متر و70 سنتي، وعرضها 4 متر و35 سنتي، وعمقها 4 متر و70 سنتي، وتبدو أنها كانت تنتمي إلى هرم الملكات. خلال الخمسينات من القرن الماضي عثر على حفرة مركب أخرى جنوب الهرم GIB، ويبدو أن ما وجد فيها من أحجار تبطنها كانت تنتمي إلى مقبرة أقيمت فيها. ومن المحتمل أن تكون تلك الحفرة التي كانت لمركب قد شيدت بعد الحفرة الموجودة جنوب الهرم GIA. تفسير مراكب الشمس. يختلف علماء الآثار في تفسير كل تلك المراكب التي تم العثور عليها حول هرم خوفو. يعتقد عالم الآثار باروسلاف سيرني أن الأربعة مراكب الموجودة أو التي كانت موجودة على الناحيتين الشرقية والغربية كانت مخصصة لحمل الملك في الأربعة اتجاهات إلى السماء إلى عالم الآخرة. والمركب الخامس كانت المركب التي حملت مومياء الملك إلى مقبرته في الهرم. أما عالمي الآثار سليم حسن ووالتر إمري فيعتقدان أن المراكب كانت بغرض حمل أتباع الملك في رحلتهم مع الإله رع عبر السماء. أما عالم الآثار أبو بكر فهو يمثل الرأي بأن تلك المراكب كانت في خدمة الملك خلال طقوس دينية واحتفالات وعند انتقاله بين أماكن مقدسة. كما لم يتوصل علماء الآثار حتى الآن إلى تفسير بكون المراكب وجدت مفككة، ويعتقد أحدهم أن تفكيك المراكب كانت من أجل رفع السحر عن كل ما استخدم في الطقوس الجنائزية للملك.